تخيل هتاكل غريبه وانت عامل دايت وهتخس. ما هي مش اي غريبه عاديه، دي بمكونين 2 وبس، من غير ولا نقطه دقيق وخاليه من الجلوتين والسكر، وتناسب كل انواع الدايت. طعمها خطير وبتدوب ذوبان في البق. اما سعرات القطعه منخفضه جدا، وده اللي يخليك تقدر تاكل مش قطعه، لا تاكل عادي قطعتين تستمتع بيهم وفي نفس الوقت هتخس. طعمها خطير بدون مبالغه، احلى من الغريبه اللي بالدقيق الابيض. وانتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم. ما تنسوش بقى اللايك والشير والكومنت الحلو، واشتركوا في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. بالنسبة لمقادير الغريبة بتاعتي بسيطة جدا، وانا هستخدم فيها المكسرات، واستخدمت معاكم الفول السوداني لانه ارخص نوع. اللي متوفر عندك من مكسرات ممكن تستخدميه، مش شرط سوداني، يعني بندق، لوز، عين جمل، تستخدميها ني ولا محمصة. اللي معايا دي تقريبا ميكس على بعضه. انا بحبها كمان تكون ني اكتر علشان اللون بتاعها بعد الطحن يبقى لونه ابيض، فالغريبة تطلع بيضة. الكمية اللي انا هحتاجها 80 جرام، وهنشوف دلوقتي ال 80 جرام دول قد ايه بالظبط. يعني معايا كمان معلقة صغيرة من الزبدة الصفراء الطبيعيه، وطبعا افضل زبده هي الزبده نيوزيلندي، وسكر دايت للتحليه. معايا اهو النص كوب المعياري، هنزل فيه كده بالسوداني 80 جرام. يا جماعه الكميه بالظبط اللي انا محتاجاها 80 جرام، يعني نص كوب معياري اللي بيكون مكتوب عليه 125 مللي. يبقى كده قلتها لكم بالاكواب وقلتها لكم بالجرامات عشان ما يبقاش حد عنده حجه. طبعا في البدايه هبتدي ان انا اطحنهم في المطحنه كده على طول اهو. ده بيكون شكل السوداني بعد ما طحنته. شايفين بيبقى قوامه كده اقرب الى البودر، ولو في قطع لسه ما اتطحنتش بنشيلها ونطحنها من تاني. اهم حاجه ما تشغليش المطحنه تشغيل مستمر على المكسرات وانتي بتطحني علشان ما تلاقيهاش اتحولت معاكي لزبده. وفي طبق كده هبدا انزل بالسوداني بعد ما طحنته او بالمكسرات عموما. طبعا الوصفه دي يا جماعه انا عملتها معاكم السنه اللي فاتت بالشوفان. للي هيقول لي ينفع استخدم شوفان او اي نوع دقيق، فممكن ترجعوا للوصفه بتاعت السنه اللي فاتت اللي هي بالشوفان. هضيف كمان معلقه الزبده والسكر الدايت للتحليه اللي هو معلقه كبيره بالنسبه لي يكفي قوي. انا بستخدم سكر استيفانا، وده الباكو 2.5 جرام، يعني الاتنين ظرف عباره عن معلقه كبيره. فانا بالنسبه لي كتحليه يكفي قوي في الوصفه دي. انت بقى ممكن تستخدمي على حسب ما انت بتحبي عادي. تمام. وهقلب بقى يا جماعه الحاجات كلها كده في بعضها ونشوف قوام العجينه هيبقى عامل ازاي. المفروض طبعا العجينه تبقى ناعمه معاكي، ما تكونش جافه وناشفه. دي حاجه مهمه جدا علشان برضو الغريبه تطلع في النهايه برضو ناعمه. طيب زي ما انتم شايفين كده هي العجينه فعلا اتشكلت اهي، ولكن هي عجينه جافه نوعا ما. فانا هضيف حاجه بسيطه قوي كمان كده من الزبده، يعني ربع معلقه كده بس صغيره، واقلب، وهي دي اللي هتظبط لي القوام. ايوه بس كده. طبعا انتوا واضح معاكم العجينه ازاي اهي، خلاص بقت طريه وناعمه وجميله جدا. شايفين عامله ازاي؟ هو ده اللي انا عايزاه. تمام كده خلاص. بعد ما شكلت معايا عجينه ابدا اشكلها بقى غريبه، قطع صغيره من العجينه كده، وابدا اكورها ما بين ايدي. كل ما كان طبعا التشكيل احجام صغيره بيبقى احلى. واعمل لها كده فجوه في النص اللي انا احط فيها المكسرات، بندق بقى، لوز، اي نوع مكسرات متوفر عندك اهو، وترصيها في الصينيه مدهونه مسحه زيت. وهي دي طريقه التشكيل الصح يا جماعه. بتشكليها احجام صغيره، بتخليها كوره وتعملي لها فتحه في النص وتحطي فيها اي مكسرات انت حباها، وما تضغطيش عليها خالص وانت بتشكليها، لان هي لسه في التسويه بتفرش في الفرن. فكل ما كان احجامها صغيره تطلع معاكي شكلها احلى كغريبه يعني، وفي نفس الوقت تطلع معاكي عدد اكتر. وده معايا بيكون شكل الغريبه بعد خلاص ما خلصت تشكيلها كلها بنفس الطريقه. دلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. استنوني لما يطلعوا اقول لكم تفاصيل التسويه وسعرات القطع بالتقريب. ده معايا بيكون شكل الغريبه بعد خلاص ما استوت وطلعتها من الفرن. قعدت معايا في التسويه يعني حوالي مثلا 10 دقايق. لما بتاخد لون ذهبي من تحت بالطريقه دي بطفي الفرن وافتح الشوايه لمده لحظات لغايه لما تاخد لون بسيط جدا من فوق الوش، لان عموما الغريبه ما بتكونش شبه البسكوت، يعني من فوق ومن تحت بيبقى لونها ذهبي. في البدايه لو لمستيها كده بتلاقيها طريه جدا معاكي، لكن لما بتتعرض للهواء وبتبتدي تبرد بتلاقيها معاكي بصوا يعني زي ما انا ماسكاها كده قطعه طبيعيه جدا. وتعالوا بقى نشوف واحده مع بعض. بصوا تحفه، قوام خطير، شايفين فيها نعومه تحفه.
وبالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة الغريبة الواحدة، هو طلع معايا 10 قطع. طبعا انت ممكن تشكلي احجام اصغر من بتاعتي ويطلع معاكي عدد اكتر. بالنسبة لي سعرات القطعة الواحدة 60 سعر حراري، يعني تاكلي قطعة، تاكلي 2 جنب كوباية القهوة. طعمه خطير وطبعا بتدوب ذوبان في البق. وخلوني دلوقتي افكركم بوصفة غريبة الشوفان اللي عملتها معاكم في القناة السنة اللي فاتت في العيد. وصفة سهلة، مقاديرها بسيطة، طعمها حلو قوي قوي، وسعرات القطعة كانت منخفضة جدا علشان تقدروا تاكلوا اكتر من قطعة، تستمتعوا وانتوا بتخسوا. طبعا كحك العيد اساس حلويات العيد، عملته معاكم باكتر من طريقة في القناة. اول طريقة وهي بدقيق الشعير، وصفة سهلة والكحكة بتطلع دايبة وجميلة جدا، وعملتها بالمنقاش. بجد كل حاجة من ايام زمان احلى بكتير من دلوقتي. بصوا الشكل فخم ازاي كده وجميل. وكمان عملت معاكم الكحك قبل كده بدقيق الشوفان بطريقتين مختلفين، يعني في منهم طريقة بالخميرة وطريقة تانية من غير خميرة. الوصفات كلها عموما بتاعة الكحك احلى من بعضها، وكلهم ناجحين جدا وسعراتهم قليلة علشان نقدر ناكل بدل القطعة 2 و3. يعني تقريبا ال3 قطع اللي هتاكليهم دول بسعرات قطعة واحدة من الكحك الجاهز اللي هو بالدقيق الابيض وبالسكر الابيض. تاني وصفة معايا وهي البيتي فور، برضو قدمته معاكم بأكتر من طريقة. يعني في وصفة بالشوفان سعراتها قليلة علشان نقدر ناكل أكتر من قطعة برضو، ومكونات بسيطة وعلى قد الإيد يعني. وتاني وصفة وهي من غير أي نقطة دقيق ولا جلوتين ولا سكر، خطيرة للكيتو دايت ولمرضى السكر. والبيتي فورة بتطلع دايبة وناعمة تجنن. طبعا بسكوتة العيد اللي برضو أساسية جدا في العيد، عشان نسقسق كده البسكوت في الشاي. ما هو مش معنى ان احنا بنعمل دايت ان احنا نحرم نفسنا. قدمتها معاكم بدقيق خالي من الجلوتين ومن غير زبده ولا سمنه، برضو وصفه على قد الايد جدا. وقلت لكم بدائل كتير قوي للدقيق في الفيديو علشان اللي متوفر عنده حاجه يقدر يستخدمها. هشه بتطلع ومقرمشه وسعراتها قليله، خطير خطير. ده اساسي معانا كده في اول يوم العيد، نسقسق كده البسكوته في كوبايه الشاي. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولوا لي بس في التعليقات عايزين انهي وصفه فيهم، هبعتها لكم لغايه عندكم في اللينك، تدخلوا وتتفرجوا على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامة.